لو انا محاسب عندي خبرة كبيرة وزوجتي صيدلانية برضه عندها خبرة، اقدم انا ولا اقدم هي؟ طيب في الحالة دي يعني وجهة نظر الشخصية التي لا يعتد بها في المحافل الدولية. كل واحد مسؤول عن قراراته يا جماعة، دي مش استشارة، دي وجهة نظر. لو مكانك انا هفكر بالطريقة دي. انا رأيي ان انتوا الاتنين تقدموا كل واحد من ابليكانت. لو انتوا او من الاخر شوف، لو انت احلى حد في اللغه الانجليزيه يعني شوف مين الايه، مين الوزنه بتاعته هتظبط، ومين الوظيفه اللي بتيجي الدعوات عليها بدرجات اقل، دي برضو لازم تحطها في الاعتبار. فلو زوجتك مثلا يعني الصيادله طبعا لازم امتحان الكابس. لو هي هتاخد يعني النقط بتاعتها بتبقى اقل، طبعا دي انت بتشوف يعني بتسال بقى، يعني كل واحد بيبقى عارف بس عاده الصيادله اعتقد كانت النقط بتاعتها بتكون اقل من المحاسبين يعني. طيب لو زوجتك كمان الانجليزي بتاعها احلى منك، ف طب انت عايز تضرب عصفورين بحجر، يبقى انت تذاكر وهي تذاكر، وهي تقدم من ابليكانت وانت تبقى معاها في الملف تحت، او العكس صحيح. واللي تجيله الدعوه الاول خلاص تقفلوا الحاجات التانيه وتكملوا في طريقكم وربنا يوفقكم.